هات فلوس عشان نخش. انت كمان هات. يا عم حرام عليك بقى، يا عم حرام عليك. هو انت كل حاجه تاخد من اللي معايا؟ ما تعزمني انت بره. يلا هات فلوس عشان نخش. لا. هات فلوس، انا عاوز فلوس، ماليش دعوه. خدت الفلوس كلها. مين اللي خد الفلوس؟ غمض عينك بقى، غمض عينك قوي قوي قوي. فتح عينك، فتح عينك. ايه